السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو اي كوميرس باللارافيل. في الجزء السابق كنا شنو زدنا؟ درنا ياك زدنا الديتاي ديال البرودوي باش نزيدوه في الباني. فباش نزيدو الباني غادي نخدمو بواحد الباكيج اللي هو هذا، سميتو داريل ديكود لارافيل شوبين كارت. هو هذا. فغادي تجي باش انستاليه. دابا انت كيما قلت لك ما كيديروش حتى لا ميزاجور على اخر على لي باكيج ديالهم. دابا انت هنايا يلا كيهضر لك على كيفاش تانستاليه في لارافيل 5.6.7، وحنا دابا راه حنا في الويت. هو داير هنايا انت لارافيل 5 و 7 تي. المهم عندنا غرض دابا غادي تجي غادي تهز هاد الكوموند هادي غادي دير كومبوزر ريكواير، غديرها عندك هنا في البروجي ديالك، تحب السيرفر دير كومبوزر ريكواير داري ديكود كارت صافي، وغتخليها تانستالا. الا كنتي خدام بلارافيل 7 ولا 6 فما تحتاجش تزيد هاد open config app.php and add this line، فما تحتاجش تزيدهم. وإلا كنتي خدام ب 5.7 ولا 5.6 ولا 5.5 فغادي تجي تقلب على الاب config فين هو داك الاب config هذا، وتجي تقلب عليه هنايا. فغادي تجي البروفايدرز اللي هاد الراي هادي اللي فيها البروفايدرز هادي. الا كنتي خدام باللارافيل 5 غادي تهز هاد لا ليني هادي، هاد لا ليني الاولى، وغادي تزيدها هنايا في البروفايدرز. غتجي لهنا تكوليها، الا ما كانتش هنا الفيرغول غتزيد الفيرغول وتكوليها هنايا. والثانيه هي هادي ديال الالياس، هاد الكارت هاد اوبن عاوتاني زيدها في الالياس. غادي تزيد هاد الالياس، غادي تجي وتزيدها هنايا. هاد الكارت هادي غادي تكوبيها هكذا وتجيبها وتزيدها هنايا. اما الا كنتي خدام بالسيس ولا بالسات، فالسيس والسات والويت ففيهم الاوتو ديسكافري. فاذا جيتي لهنا غتلقى ديسكافرد باكيج اللي هو هذا. فبلا ما تحتاج انك تزيدهم مانيوال، فلارافيل اوتوماتيكيا ولات كتزيدهم عندها بلا ما تحتاج نتايا تزيدهم. صافي كنظن هادشي اللي كاين هنايا. هادشي ما عندنا ما نديرو به. وهنايا كيشرحوا لك كيفاش كتخدم. فاول حاجه كيجي البرودوي، كتريكوبيري البرودوي بالاي دي ديالو، ومن بعد كتزيد البرودوي في الباني. كتقول كارت سيسيون الا كانت عندك شي سيسيون اللي عندها علاقه بواحد اليوزر، مثلا يوزر الاي دي ديالو هو 2، فكتقول السيسيون كتعطيها الاي دي ديال اليوزر، وكتقول اد كتزيد في السيسيون شنو كتاجوتي فيها. كتاجوتي فيها هاد الاري هادي، هاد الاري هادي اللي فيها الاي دي ديال البرودوي والنيم ولا التايتل ديالو والبرايس البري والكونتيتي، وهاد الاتريبيوتس الا كان عندك شي حاجه اخرى بغيتي تزيدها. وهاد الاسوسييتد موديل هو الموديل برودكت يعني الموديل اللي هو برودكت. الا بغيتي تزيدو حتى هو كتزيدو مع هادي. الا بغيتي تريكوبيري شي حاجه اللي ما زدتيهاش هنايا، ومثلا بغينا نريكوبيريو ليماج، فاحنا ليماج ما زدناهاش هنا، ممكن نريكوبيريوها من هاد الاسوسييتد موديل هذا. وهنايا الا بغيتي تموديفي كدير سيسيون ابديت، كتعطي الاي دي ديال اليوزر اللي كنتي عطيتيه هنايا، كتعطي هاد الرو اي دي. هاد الرو اي دي كياخدها غير ليني باش كيعرف شنو غيموديفي وكيموديفي. اما حنا هادشي غادي نشوفوه دابا. انا غير هادشي غير كنشرحو صافي. الا بغيتي تسوبريمي كدير ريموف، بغيتي تريكوبيري التوتال جيت توتال، بغيتي تريكوبيري الاش تي جيت ساب توتال، بغيتي تزيد دي كونديسيون. المهم راه كلشي هنا كاين في الدوكيومونطاسيون. فندوزو مباشره وندخلو في الموضوع ديالنا. فغادي نزيدو واحد الكونترولر نسميوه كارت كنترولر PHP artisan make controller cards
فهاد الكارت كونترولر هو اللي غيكونوا فيه الميثود اللي غادي نحتاجو حنايا ديال لاجو ديال باش ناجوتيو في الباني ونسوبريميو ونموديفيو في الباني. فغادي نديماريو السيرفر ديالنا. فاول حاجه غادي نزيدو واحد الفونكسيون فين هو هذا كارت كنترولر هو هذا، والميثود غادي نزيدو هي الميثود باش نريكوبيريو داكشي اللي عندنا في الكارت. مثلا هنا ريتيرن كارت ايتمز، فغادي نديرو public function index. فهاد الاندكس من بعد غنحتاجو هاد الفونكسيون هادي، فغنديرو return view. هاد الفيو حتى هي من بعد غنزيدوها، غتكون عندنا في الدوسي اللي هو كارت، وغتكون هي الاندكس. شنو غنصيفطو لها الايتمز اللي عندنا، لي برودوي اللي عندنا في الباني، وهاد لي برودوي غنصيفطوهم في الفاريابل اللي هي ايتمز. وباش نريكوبيري لي برودوي من الايتمز غادي ندير كارت دو بوان get content اللي كاين في الكارت. وكاين واحد القضيه واحده اخرى، هي ما تديرش كيما دايرين هما تمايا، تدير داك تدير كيما دايرين هما هاد الكارت هادي هنايا وهكذا، فغادي يعطيك واحد الايرور. فخدم بكارت مباشره هكذا، كارت مباشره. هنايا غادي نجيو غادي نزيدو عاوتاني فونكسيون واحده اخرى add item to cart. الا بغينا نزيدو شي برودوي في الباني غنقولو public function وغنديرو add product to carts. فهاد الفونكسيون هادي غادي تاخد الريكويست، ما تنساش تريكوبيري الريكويست الفوق الريكويست، وغادي تاخد البرودوي البرودكت اللي غادي يكون تيب ديال البرودكت. هذا البرودوي اللي غادي نزيدو في الباني. ما تنساش تريكوبيرو هنايا الفوق use up product use eliminate http requests، هادو اللي غادي نحتاجهم. فشنو غادي نديرو؟ غادي نقولو كارت كيما دايرين هما دوكيمونطاسيون اد، غادي نزيدو فيها شنو غنزيدو فيها. فحنا ما غاديش نخدمو بالسيسيون، غادي نخدمو مباشره بلا سيسيون بلا والو. هادشي اللي دايرين هما هاد السيسيون هادي ما غاديش حنا ما غاديش نحتاجو هاد السيسيون. هادشي عندنا كارت اد، شنو غنأجوتيو الايد ديال البرودوي اللي هو برودكت اي دي، وعندنا حوايج اخرين غادي نزيدوهم. فعندنا هنايا النيم اللي هي البرودكت تايتل، وعندنا هنايا برايس اللي هي برودكت برايس، وعندنا هنايا الكوانتيتي اللي هي الكونتيتي ديال البرودوي. فخص يكون عندك لي شون اللي عندك في لاباز دو دوني هنايا كونتيتي. هاي فين هي الكونتيتي؟ تايتل برايس اولد برايس. وقيلا ما زدتش انا الكونتيتي كاع الاخوان، ياك ما زدتش الكونتيتي هنايا، مكاينش الكونتيتي ياك. شي اللي كيبان لي نشوف ستركتور ديال البرودكت نسيت ما زدتش الكونتيتي. كاين التايتل سلاك ديسكريبشن البرايس اولد برايس ان ستوك و ليماج، فنسيت ما زدتش الكونتيتي. لاباس اللي شفتها. واخا غادي نمشيو لكرييت برودكت تيبل. فهنايا ما زدناش الكونتيتي. ان ستوك غادي نزيدو معها الكونتيتي والديفولت خليها زيرو. هنا غادي نمشيو للداتابيس سيدر، حيت ديجا راني انا داير هنايا هادو ديال مشكلة. دابا مني غادي ما غاديش نعاودو نصيفطو دي زوتيليزاتور، غنخليو غير لي زوتيليزاتور اللي ديجا عندنا تما، اللي ديجا عندنا في لاباز دو دوني. غادي نصيفطو غير الكاتيجوري البرودكت، ولا بلاتي
ولا خلي نصيفطو الكاتيجوري والبرودكت. حتى هاد الادمين غادي نخليو داك الادمين اللي ديجا عندنا تما، صيفطو غير هاد الثلاثه هادو. معليش المهم مشكل، معليش المهم صافي نصيفطو كلشي. ما دابا مشكله غادي نعاودو لاباز، معليش ماشي مشكل، صيفطو كلشي وصافي، حيت ما عنديش كيفاش ندير لها. غادي نحبسو، غادي نديرو PHP artisan make ولا migrate دو بوين فريش db دو بوين seed. فغادي نعاودو نصيفطو لاباز دو دوني مرة أخرى، ونعاودو نصيفطو داك لي دوني اللي كانو فيها اللي كنا زايدين من قبل. مشكلة هاد دب سيد ديما كنساها، ما عقلتش انا على هاد وانا عاقل انا على تيري دب سيد. هو مشكلة هادي، فين هاد العجب هذا؟ ميمكنش، ماشي معقول. واخا غادي نديرو غير مايغريت فريش، وعاد من بعد نصيفطو. فاسمحوا لنا على هاد الطريق الخارج عن ارادتنا. غادي نديرو PHP artisan db seed. فهو كلشي داز. غادي نديرو PHP serve. الى جينا دابا لهنا درنا باركورير، غادي نلقاو الكونتيتي تزادت، ولكن الكونتيتي فيها 000 بار ديفو. واشتي مشكل يا ودي يا الاخوان، انا راني غلطت. فهنا راني انا غلط، ماشي الله يعفو علينا، ماشي برودكت كونتيتي ريكويست كونتيتي. فالكونتيتي غادي تجينا من الفورم اللي ديجا زدنا هنايا. هاد الكونتيتي هادي هي اللي غادي تجينا هنايا. كونتيتي غادي نريكوبيريوها من الفورم. وشنو اخر بقالنا الاتريبيوتس. هاد الاتريبيوتس غير في حالة ما الا بغينا نزيدو شي حاجة بغيتي تزيدها حتى هي غتخليها رايفيد، فحاليا ما غنزيدو والو. والاسوسييتد بلاتي نهزها من هنا باش ما نغلطوش في الكتابه. والاسوسييتد موديل غادي نخليوها في برودكتس، يبقى هو. وهنا هاد الاي دي هذا ما عندنا من نديرو به. دابا حنا زدنا البرودوي زدناه في الباني ديالنا. فين غنصيفطو ليوتيليزاتور؟ غنقولو رو دايركت ولا ريتيرن ريدايركت للروت. الروت اللي هو غادي نزيدوه من بعد كارت بوان اندكس. دابا كيف قلنا زدنا البرودوي في الباني. دابا عاوتاني غندوزو لا موديفيكاسيون ديال البرودوي اللي عندنا في الباني. مثلا كان عندنا واحد البرودوي في الباني وبغينا نزيدولو في الكونتيتي، فهو عندنا في الكونتيتي وبغينا نزيدولو. غادي نديرو عاوتاني هنا ابديت برودكت اون كارت، فحتى هي غادي تاخد نفس الشيء، غير هي غادي تاخد هنايا ولا تاخد البرودوي حتى هي. وهنايا غادي نديرو ابديت بلاصه هاد اد. وهنا غادي نعطيو الاي دي اللي ديجا راه كاين بلاتي. هنايا غادي نعطيو الاي دي هنا داخل. هنايا غادي نعطيو الاي دي، نعطيو البرودكت اي دي اللي هو الاي دي ديال البرودوي اللي غنموديفيو. وهنا في هاد الاراي غنعطيو لي دوني اللي بغيناها تموديفيا. فباش نموديفيو يعني باش ما يخلي، حيت هو دابا كاين هنا في لا موديفيكاسيون اللي شفتي هنا في الابديت، بحال الا بغيتي تموديفي هنايا الكونتيتي، فهو الا نقصتي مثلا واحد غينقص لك منها واحد، الا زدتي واحد غيتزاد. فالا بغيتي انت تحيد داك الكونتيتي اللي كانت من قبل وتزيد كونتيتي جديده، فخصك دير هاد الشيء هي if you want to just totally replace the quantity instead of incrementing or decrementing its current quantity. المهم الا بغيتي
ما تزيدش في الكونتيتي ولا ما تنقصش منها، يعني ترومبلاسيها. فغادي نخدمو بهذا الشيء اللي عندنا هنايا. فهنايا بالله بلاتي نديرو لو كوبي هنايا كاع، نجيبوه ونحطوه عندنا هنايا. فغادي نديرو كارت ابديت، وهنايا نعطيو برودكت اي دي اللي هو الاي دي ديال البرودوي، وهنايا غادي نخليوها رولاتيف. وبالنسبه لداك لا فالور غادي نعطيو الكونتيتي الجديده. مثلا هنا كنا من قبل عزلنا مثلا جوج، ومن بعد ما بالناش بغينا تبقى غير وحده، فكنموديفيوها كنديرو هاد رولاتيف فولس. وهنا عاوتاني كنردو الوتيليزاتور الاخر الباني. بقاتنا اخر حاجه هو remove item from cart. remove item from cart يعني الا بغينا نسبريميو واحد البرودوي هنايا update item on cart. الا بغينا قلنا نسبريميو واحد البرودوي من الباني، فغادي نجيو عاوتاني هنايا نفشي، غادي نستقبلو البرودوي، نديرو remove products from cart. remove products from cart هنايا غادي نديرو هنا بلاصة update غنديرو remove، وهنايا غنعطيو الاي دي وما نحتاجوش نجدو شي حاجه، حيت حنا غير غادي نسبريميو وما غاديش نزيدو شي معلومات. من بعد عاوتاني غادي نديرو كارت اندكس، غنصيفطو الكارت اندكس. بالنسبه لهاد لي روت هادو غادي نزيدوهم دابا حالا حيت هاد لي روت ديال الباني عليهم طالع الفيلم. الا ما كانوش غادي يعطينا ايرورز، فبلاتي غير نشوفهم هنايا حيت راني نسيتهم انا باش نجي بيني وبينك. فغادي نديرو الويب هنايا. وبالنسبه للروت الاول اللي هو الروت ديال الاندكس، فغادي يكون تقدر هنا مثلا تسيباريهم، تجي مثلا هنايا هذا دير لوجين لوج اوت ريجستر راوتس، هنايا هوم راوتس، وانت ماشي مثلا هنايا activate user count routes، وهنايا مثلا products routes، وهنايا غنزيدو كارت routes باش كل حاجة تبقى باينة ديالاش. هنا عندنا غنديرو هنايا سلاش كارت، وهنايا غيدينا قلنا الكارت اللي هو كارت كنترولر، وهنايا كارت اندكس. هذا الروت رقم 1. الروت رقم 2 اللي هو غادي يكون بوست، حيت كيصيفط الكونتيتي فعندنا كارت، ولا غادي نديرو اد كارت يعني غنأجوتيو في الباني. وهنايا غيكون عندنا البرودوي اللي غادي نزيدوه، البرودوي غنصيفطوه بالسلاك ديالو. والفونكسيون اللي غادي تيكزيكوتا هي هادي اللي زدنا هنايا اد برودكت تو كارت. غنجي لهنا وغادي نزيدوها هنايا. والسميه اللي غادي نسميه واخا لا غادي نحتاجو السميه اد بوان كارت، غادي نحتاجوها في الفورم، نديرو اد بوان كارت. وغادي نزيد جوج اخرين ديال الابديت وديال التالت. فعندنا عاوتاني هنايا ابديت وهنايا غيكون عندنا الاي دي ديال البرودوي اللي غادي نموديفي، وهنايا الكارت. وهنايا غادي نيكزيكوتيو هاد الميثود هادي ولا هاد الفونكسيون اللي زدنا هنا اللي هي اللي غنيكزيكوتيو. وهنا غنسميوها ابديت كارت. وهنايا هذا اللي بقى ريموف كارت، خصني نزيد ابديت عاد نزيد ريموف، ماشي مشكل. هنا غادي نجيو نهزو هذا من هنا، كنظن بان هاد الريكويست ما غاديش نحتاجوها، مكاينلاش لما نزيدوها تما. وهنايا غادي نديرو ريموف كارت السميه ديال الفونكسيون اللي غاتيكزيكوتا. وهنايا ريموف ولا ريموف برودكت. هنا البرودكت الإدة ديالو هنايا غنقولو كارت.
فهادو هما لي روت ديالنا. ولكن بلاتي هذا راه ديليت، هذا ديليت حيت غنسوبريميو من الباني، وهذا بوت حيت غادي نموديفيو في الباني باش يعرف اش من كل واحد شنو كيدير. شوف فين وصلنا، نتيستيو. دابا هنايا في الفورم، هاد الفورم هادي اللي عندنا هنا الاكشن ديالها، فغادي يزدينا فين؟ غادي يزدينا لهاد الروت اللي زدنا دابا اللي هو اد. هاد الروت هذا اللي زدنا اد كارت، وهذا اد كارت شنو كياخد؟ كيف قلنا هذا الاول، هذا اد كارت كياخد البرودكت سلاج ديال البرودكت، فغادي نقول برودكت سلاج. وهنايا غادي نديرو الميثود ديالنا بطبيعة الحال اللي هي بوست، ميثود بوست. شنو بقى لنا؟ صافي هادشي اللي كاين، بقى لنا غير نتيستيو ونشوفو. واخا بلاتي نزيدو داك الفيو حيت باش الا دانا الاندكس نديرو كارت هنايا. هنا غادي نديرو اندكس، نديرو index.blade.php، وداخل هاد الاندكس هذا دابا غادي نديرو غير الايتمز، نافيشيو غير الايتمز اللي غادي يجونا. الايتمز هما هما اللي غادي نريكوبيريوهم من الباني ونصيفطوهم لداك الاندكس، هما هاد الايتمز هادو. ودابا حنا فاش غنأجوتيوه في الباني وغيصيفطنا لهاد الاندكس، غادي نشوفو هاد الايتمز هادو اللي عندنا في الباني، فغادي نديرو واحد الاكتواليزي. دابا غادي ننزلو مثلا جوج من هاد البرودوي وغنديرو اجوتي. نشوفو شنو غيعطينا. نتمنى ما تكونش عندنا شي ايرور حيت راني عييت ما قادرش نزيد نقلب على شي ايرور عاوتاني فين جات، باش في الجزء الجاي نافيشيو داك فعندنا شي ايرور. قالك اب HTTP controller card not found. فين هادشي؟ في اللاين 21 هنايا، اللاين 21 وير يزيد 21 هذا. فهذا هو المشكل اللي قلتلك. دابا انت هذا مصاوب هاد الباكيج مصاوبو، ولكني ما لاخرش باش دابا اوتو ديسكافري اللي هضرنا عليها في الاولى هي ما خدمتش، باش يجي يدير ميزاجور ما خدمتش. خص ضروري، واخا حنا دابا حنا في اللارافيل انا خدام بالست، خصني نزيد هادشي في الاب. ونورمالمون راه كاع ما خصكش تزيدو، دابا زيدوهم الا عطاك الايرور زيدوهم صافي. تجي لهنا وغادي تزيد هذا، وغتجي لهنا غادي تهز هاد الالياس هادي حيت هي الكارت الكلاس. داكشي علاش ما لقاهاش، داكشي علاش كيقول لك الكارت، هاد الكارت هادي ما لقاهاش، هي اللي مافيشينا هنايا هي شتيها. فغادي نزيدوها هنايا في هاد الكونفيغ. ما عندك ما دير. دابا باش انا قلت لك بنادم كيبدا يتقاتل باش يصوب باكيج ومن بعد ما كيعجز انه، فغادي نعاودو نديماري في السيرفر حيت موديفينا داك الكونفيغوراسيون، وباش يجي يصاوب هادي وراه عنده ماشي زعما راه خدامين بها. انت الا مشيتي للام بي ام هنا باكاجيست، جيتي هنا وتلقى 336 الف الناس اللي مانستالينو. مع ذلك ما يعني باش يدير ميزاجور ولا يقولوا دير شنو ما كاينش. واخا ما عندنا غرض، غادي نديرو اكتواليزي ونصيفطو عاوتاني مره اخرى. دابا هادشي انا علاش ما كنبغيش نخدم بهاد لي باكيج، حيت كاين خصوصا لي باكيج ديال بي اش بي، مازال لي باكيج ديال رياكت وديال جافا سكريبت عموما يعول عليهم، اما لي باكيج ديال بي اش بي لا يعول عليهم. مع ذلك مازال عطينا الايرور. اذا غادي نديرو كما دايرين هما وغادي نخرجو من باب واسع. واخا انا خدمت بها غير بالطريقه العاديه كانت خدامه، ما عرفتش علاش ما خدمتش. غادي دير هاد الاونتي سلاش هنايا، اونتي سلاش هنايا، اونتي سلاش هنايا، اونتي سلاش هنايا. انا راه خدمت بها في البروجي الاخر، خدمت بلا هادي وكنت خدامه عاديه. دابا ما عرفتش علاش ما خدمتش عاديه. نعاودو عاوتاني نصيفطو. فهو شتي
ها الباني داني لي لها، وفيها الاي دي ديال البرودوي اللي هو 5، والنيم ديالو، الكونتيتي اللي عزلنا اللي هي 2، اتريبيوت ما فيهم والو، كونديشن اسوسييتد موديل هو الموديل كامل فيه ليماج فيه كلشي فوقاش تكريات ابديت وهادي. فغادي نوقف هنا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نديرو لافيشاج، نافيشيو هاد الباني هذا نافيشيوه وعاد نزيدو البوطون ديال موديفيي وديال سوبريمي، فنشوفو في الجزء القادم.